السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جايبالك الحل المثالي ويمكن كتير من الأطباء بينصحوا بيه للتعامل مع الجروح والحروق. هكلمكم عن بيو ميبا سبراي لوشن للعلاج الجروح والحروق البسيطة بوجه عام، وبيمنع تفاقمها وبيحمي من حدوث المضاعفات، فبيخليكي تتشافي بأقصى سرعة. فلو كنتي مهتمة بالموضوع النهاردة تابعيني للنهاية واشتركي في القناة. بسم الله والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى. أهلا بكم حبايبي في حلقة جديدة وريفيو جديد. لو أول مرة تشوفيني فيسعدني انضمامك في قناتي بالضغط على زر الاشتراك الأحمر، وفضلا وليس أمرا لايك للفيديو. الحرق هو عبارة عن تلف أنسجة الجلد من التعرض المفرط لإشعة الشمس أو النار أو المواد الكيميائية أو الكهرباء. بتنقسم نوع وشدة الحروق إلى 3 درجات على حسب المنطقة المصابة وعمق الجلد المصاب. لازم أول ما تحصل الحروق نتعامل معاها عن طريق الإسعافات الأولية. الإسعافات الأولية للحروق الدرجة الأولى بتسبب أضرارا طفيفة للجلد، وبتسمى أيضا بالحروق السطحية لأنها بتؤثر فقط على الطبقة الخارجية من الجلد. بتلتئم حروق الدرجة الأولى في غضون فترة ما بين 7 ل10 أيام من غير ما يحصل أي تندب. بتشمل علامات الحروق من الدرجة الأولى احمرار طفيف أو التهاب أو تورم وجفاف الجلد وتقشره. وبيتم إجراء الإسعافات الأولية للحروق من النوع ده من خلال خطوات بسيطة. أول حاجة وضع منطقة الجلد المحروقة تحت المية الباردة عشان يهدأ الألم، ونستخدم الكمادات عند عدم توفير المياه الجارية. حماية مكان الحرق بتغطيته بضمادات معقمة أو قطع قماش نظيفة. الحصول طبعا على مساعدة طبية لو استمر الاحمرار أو الألم لأكتر من بضع ساعات، أو إذا أثر الحرق على مساحة كبيرة من الجلد أكبر من 7 سنتي. تاني حاجة الدرجة التانية، وبتكون الحروق دي أعمق لأنها تتجاوز الطبقة الخارجية من الجلد وبتصل إلى الطبقة الداخلية. بتشمل علامات الحروق من الدرجة التانية الألم الشديد الناتج عن تلف جميع الأوعية الدموية الموجودة في الأدمة، التورم، فقدان السوائل من المنطقة المصابة. فبيتم إجراء الإسعافات الأولية للحروق من النوع ده من خلال الخطوات التالية. أول حاجة طبعا بننقع المنطقة المصابة في مية باردة أو وضع قطعة قماش نظيفة مبللة بالمية الباردة، لأن المية بتعمل على تخفيف الألم. نشيل بقى أي مجوهرات أو ملابس ضيقة برفق من المنطقة المصابة. نحاول أن نجعل المصاب يشرب الكثير من المية ولكن ليس لدرجة التعرض للغثيان. نتجنب استخدام التلج لأنه ممكن يخفض درجة حرارة جسمك ويسبب المزيد من الألم والضرر. اجعل المصاب مستويا مع رفع القدمين، ونتجنب لمس الفقاعات أو الفقاعات المغلقة وفتحها، بل بيتم تغطيتها بمرهم وتغطية المنطقة كاملة بمنشفة أو ضمادة غير لاصقة. وطبعا نلجأ أولا وأخيرا إلى طلب المساعدة من أخصائي أو طبيب مختص. بالنسبة للإسعافات الأولية لحروق الدرجة الثالثة، هي حروق بتخترق جميع طبقات الجلد بما فيها الدهون والعضلات. بتتميز حروق الدرجة الثالثة بحقيقة ان الجلد بيبدو شمعيا او رماديا واحيانا متفحم. مش بيشعر المصاب بأي ألم في المنطقة المصابة بسبب تلف النهايات العصبية وتدميرها. ولتجنب أضرار حروق الدرجة الثالثة يجب التواصل مع غرفة الطوارئ على الفور. كمان نتأكد من عدم وجود ملابس عالقة في موقع الحرق. وهيقدم الطاقم الطبي لغرفة الطوارئ الإسعافات الأولية، زي ان هما بينظفوا الحروق وبيزيلوا الأجزاء الميتة من منطقة الجلد المحروقة
بيعطوا المريض محاليل وريدية وجرعات من المضادات الحيوية، وضع كريم مضاد للبكتيريا على سطح الجلد أو إعطاء مسكنات للمريض. بتستغرق حروق الدرجة الثالثة وقت طويل للشفاء، وقد يلجأ الأطباء أحيانا إلى الجراحة. بالإضافة إلى الإسعافات الأولية المذكورة اللي أنا كلمتكم عنها، توفر كتير من الاختيارات العلاجية للتعامل مع الحروق والجروح بشكل فوري، زي سبراي بيومب، وده من العلاجات المعروفة عنها ان هي الصديق الاول في مواجهة حروق الدرجة الاولى والتانية. اما بالنسبة لحروق الدرجة التالتة فبيعتبر الحل السريع بنستخدمه، يعني حل مؤقت قبل استشارة الطبيب. بعد الاستخدام بيبدأ عنصر البنسينول في إعادة تأهيل الخلايا وتسريع التئام موقع الحرق الناتج عن اختراق الطبقات السفلية. بتبدأ آثار زيت السمسم في استعادة خلايا الجلد التالفة، وبتحسن الدورة الدموية في موقع الحرق. موجود برضو في مواد بتساعد على إزالة البقع الداكنة من الجلد، وكذلك مضاد للالتهابات والإحمرار، ومضاد للبكتيريا اللي بتسببها الالتهابات وحروق الجلد، وزيت بذور العنب اللي ليه دور كبير في توحيد لون البشرة. اولا واخيرا بتمنى لكم الصحة والسلامة ويبعد عنكم من الاذى يا رب العالمين. واهم حاجة طبعا اول ما تحصل جروح او حروق نلجأ الى طلب المساعدة من طبيب مختص للحصول على المشورة الطبية وبدء في العلاج بشكل فوري. بس اتمنى تكونوا استفدتوا من حلقة اليوم، يا رب دايما اكون عند حسن ظنكم. بتعب كتير جدا ان انا يعني احاول اوصل لكم معلومات، دي معلومات تثقيفية، فطبعا يعني دي معلومات انا يعني عرفتها فحبيت اوصلها لكم. لكن اولا واخيرا طبعا بتاخدوا المشورة الطبية كاملة من طبيب يكون مختص للحصول على افضل النتائج. لو اتفرجتي معايا لغاية النقطة دي ومن فضلك اعملي لايك للفيديو، ضروري لايك علشان تشجعيني انزل كتير من الفيديوهات، وعشان اليوتيوب يعرف ان ده فيديو كويس ويرفعه ويوصله لناس تانية كتير. وطبعا من فضلك تساعديني لأصحابك ومعارفك وكل اللي تعرفيهم. انشري كمان على صفحتك الخاصة على الفيسبوك، قوليلي الفيديوهات الجديدة عايزين اكلمكم عن ايه، وشجعيني وما تنسيش الاشتراك في القناة وتشوفي الفيديوهات اللي هتظهر او موجودة حالا على الشاشة، هتعجبك جدا. يا رب دايما اكون عند حسن ظنكم. دمتم في امان الله.